قبل ذلك الديربي، كيف قلنا الحاج، الديربي نتمناو نشوفوا كره، نتمناو نشوفوا مدربين يكون شوية ديال الزعامه ويخرجوا يلعبوا لنا الكره، ما تكونش الخلعه، ما تكونش التقفقيفه، تكون شويه ديال الزعامه وشوية ديال le courage باش الواحد يخلينا بعدا على الاقل نتفرجوا في مقابله نشوفوا فيها كره مزيانه، نشوفوا فيها اهداف، نشوفوا فيها داكشي اللي كنتمناو نشوفوه من الديربي. هذه كتكون امنية اي واحد. حنا جيتيني من الاخر الحاج. لا، باش نقول. هذه كتبقى امنيه، تبقى امنية وصافي. واش تحقق ولا لا؟ هذا هو. سميتو، حنا ما كرهناش من الاول نشوفوا البيوت، نشوفوا هذاك le rythme، نشوفوا هذاك ونشوفوا الاداء ونشوفوا، ولكن ما نعقلش انايا، نعقل العام اللي كان فيه وليد، لا في البطولة لا في كاس العرش، كانت الوداد ربحات، جا عاوتاني الرجاء ربحات، عاوتاني الوداد ربحات، شفنا 2-0 هنا، 2-1 هنا، 2-0، كان الرواج. 2-2. 2-2. الاخر ديال. لا، هذاك من بعد، mais quand même هذاك العام شفناهم كانوا لعبوا في كاس العرش وكانوا لعبوا في البطوله، الوداد ربحات والرجاء ربحات. الرجاء كان عقل يلاه البدراوي فاش كان جا، كان ماتش تا هو زوين. من بعد عاوتاني لعبوا كاس العرش في العربي الزاوليني je crois، mais quand même ثلاثة الماتشات شفناهم كانوا مزيانين. mais à part ça، اخر ماتش كان ديال 2-2، تا هو كان زوين، تا هو كان زوين. هذا ماركا، الاخر عادل، الاخر ماركا quand même شويه، وكان الجمهور وكان من تم الحاج تقدر تلعب وتمشي تكا بريري تاي تكا ترتاح مع راسك. هي اللي كاين هو هذا اللاعب اللي كاين حاليا ما بقاش كيقدر. ما بقاش، عندك الحق، ال niveau ديال اللاعبين ما الضغط ما كيقدوش عليه. وبلا ضغط. دابا كاين. اودي بلا ضغط الحاج، غتكون بعدا الضريبة كاينه، وترى كنهضروا دابا على اللعابه، passe هاكا، passe passe passe، ما كيعرفوش يديروا. يضربك بالكرة ما. والله تيضربك بها بالله، والله تيعطيك يلصقها فيك. لكن واحد القضية ساهل، دابا ملي كاين الناس ولات كتمشي مع هاد les réseaux sociaux، هاد الضغط هو هذا. دابا اللاعب ولا شاد التليفون وكيقلب شكون اللي كيسب، شكون اللي كيعاير. اللاعب اللي كيكون محترف في دماغه، في خدمته، في هذا، عنده les séances d'entraînement، عنده مدرب، عنده هذا. بالطبع الجمهور ولا ما غادي يكون الجمهور، الضغط ديال الجماهير هذه مسالة عادية على الصعيد العالمي. ما كاينش شي فرقه في العالم اللي ما عندهاش ضغط ديال الجمهور، surtout الفرق اللي مولفه بالالقاب ومولفه. كاين ضغط على المدربين، ضغط، ولكن اللاعب خاصو ينيت. فينا هو اللاعب اللي كي غادي يتحمل الضغط؟ فينا هو اللاعب اللي غادي يقول بان المقابلة داز ديال la coupe، ارا نوجد المقابلة هذه ديال سميت؟ راه تلقى الان تصالح مع الجمهور. ولكن الان اللي باقي دابا الان كيقول كيفاش غادي نلعب وانا وكنت ما درتش هذه مع في الماتش اللي داز وهذاك، وكيفاش غادي يكون الجمهور، وعايش بوحده في مشاكل دماغه كدور، الناس ينوض هذاك سميتو صحابو مدرق. وهذا هو الاشكال. وهذا الكره، شنو هي الكره؟ فيها الانهزام، d'accord بان جيتي في وقت اللي ما مقبولش، خسرتي في وقت اللي حتى واحد ما غادي يقبل، حتى واحد ما غادي يتحمل، حتى واحد ما غادي يصفق لك، حتى واحد.